وهذه رسالة وردت إلى البرنامج من محمد هاشم سعيد مصري يعمل باليمن، يقول في رسالته: لقد وجدت في كتاب المجموعة المباركة تأليف عبده محمد بابا في فائدة تقول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من فاتته صلاة في عمره ولم يحصها فليقم في آخر جمعة من رمضان ويصلي 4 ركعات بتشهد واحد، يقرأ في الركعة الواحدة الفاتحة وسورة القدر عدد 15 مرة، وكذلك سورة الكوثر مثلها، ويقول في النية: نويت أن أصلي 4 ركعات كفارة لما فاتني من الصلاة، فهل هذا صحيح؟ أفتونا أثابكم الله. هذا لا أصل له، بل هو موضوع مكذوب، هذا ليس له أصل، بل هو من الكذب والباطل. وإذا فات الإنسان صلاة ولم يذكرها يتحراها ظهرا أو عصرا أو عشاء أو مغربا، أو يتحراها أو يعمل بظنه ويصلي ما غلب على ظنه، والحمد لله، في أي وقت. نعم. بارك الله فيكم. تقول في قضية أخرى: قرأت في أحد الكتب قولا عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال: من فاتته صلاة في عمره ولم يقضها فليقم في آخر جمعة من رمضان ويصلي 4 ركعات بتشهد واحد، يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وسورة القمر 15 مرة وسورة الكوثر كذلك، ويقول في النية: نويت أصلي 4 ركعات كفارة لما فاتني من الصلاة. فإذا فرغ من الصلاة صلى على النبي صلى الله عليه وسلم 100 مرة، فهل هذه الصلاة صحيحة؟ هذا خبر موضوع مكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم، لا أساس له من الصحة، كل هذا كذب. من فاتته صلاة إن كان عن نوم أو نسيان فليصليها وليقضيها. أما إن كان تعمد ترك الصلاة فهذا عليه التوبة إلى الله، إن قضاها فلا بأس، وإلا فلا يلزمه القضاء. التوبة تكفي، إذا تاب إلى الله وندم على ما ترك من الصلاة كفى، لأن ترك الصلاة كفر أكبر، والكفر يكفي فيه التوبة. يقول الله سبحانه: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. فمن ترك الصلاة عامدا كفر بذلك، وإن جحد وجوبها كفر بالإجماع، نعوذ بالله من ذلك، والواجب عليه التوبة في ذلك. أما إن كان عن نسيان أو نوم فهذا متى ذكر أو استيقظ يبادر يصلي الصلاة، والحمد لله. نعم. جزاكم الله خيرا. السؤال الثالث يقول: أهل قريتنا عندهم عادة في رمضان وهي صلاتهم 5 فروض: الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر، وذلك بعد صلاة آخر جمعة في رمضان، ويعتبرونها قضاء عن أي فرض من هذه لم يصله الإنسان أو نسيه في رمضان، فما الحكم في هذه الصلاة؟ وهل لها أصل في الشريعة الإسلامية أم لا؟ الحكم في هذه الصلاة أنها من البدع، وليس لها أصل في الشريعة الإسلامية، وهي لا تزيد الإنسان من ربه إلا بعدا، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فالبدع وإن استحسنها مبتدعوها ورأوها حسنة في نفوسهم فإنها سيئة عند الله عز وجل، لأن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم يقول: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وهذه الصلوات الخمس التي يعيدها الإنسان أو التي يقضيها في آخر يوم من رمضان لا أصل لها في الشرع. ثم نقول: هل إنك لم تخل إلا في 5 صلوات فقط؟ ربما كنت أخللت في عدة أيام لا في عدة صلوات. والمهم أن ما علمت أنك مخل فيه فاقضه متى علمت ذلك بدون تأخير، بقول الرسول عليه الصلاة والسلام: من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها. وأما أنك تفعل هذه الصلوات الخمس احتياطا كما زعمت فإن هذا منكر ولا يجوز.